يا بنية، يا بنية، كلمة هلا بوقت العشق مو كافية. يا بنية، يا بنية، كلمة هلا بوقت العشق مو كافية. العاشقة تعشق صدق، من تسمع طاري المحب للباب تركض حافية. اريد، اريد من الله كون انتي، اريد من الله كون انتي وتقل لامك تعال اخطبها لك بنت، واجي قاضي واقول لك هاي مرتي وافرح من قلبي وسباحه. اريد ان ايدك بصفي ومرجح جفك بجفي، وتضحكي لي بخجل وردات وتهب، واتملل من عطر خدودك، واتملل واتملل من عطر خدودك. تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. ام تقول اريد جنك رخيه، وتهجم لماعين وبيت. تعاي، تعاي نعيش يا بنيه، تعاي وضيع بس بيه. ام تقول اريد جنك رخيه، وتهجم لماعين وبيت. ما ادري ايش بيه، ما ادري ايش بيه من القهر، هو تشوك اللي الشفا، قمت انتظر جيت المطر. بعد، بعد، بعد. ايش بيه، ما ادري ايش بيه من القهر، هو تشوك اللي الشفا، قمت انتظر جيت المطر واشتمك يا عطر الغيمه. تعاي، تعاي نطلع الغرقان ونسولف، كان يا ما كان، كان البيت فارغ، هسه جو عرسان، وبالبيت نسولف ماضي. من نلقاك اهله الفرحة مال اخبار شوفنا، من نلقاك اهله الفرحة مال اخبار، واعرض لك عراضة شيخ وارمي لك فشك جدال. الله. من نلقاك اجلب بيك كان غرقان، صدفة ويلقى سباحة. وترى الفلاح ما يعشق الدكتورات، يعشق دوم فلاح. الله. يابا، على كيفكم بالله، اني طولي شبر؟ عمي. تعال تسمع، يقول لك انت ظل لحظة بدونك ما اعيش، ومن تروح بعيد صدق اختنق. صدقت نفسي احبك، روحي بيك، بس طلع حبك كذب، لعب بلعب. الله. يعني ما يهمني اذا عني قريب، لا ولا اهتم لو عني رحت. لعبة وصلت للنهاية والبطل اني اصير. شمال. انتهى دورك حبيبي، يلا برا كشمري. حاج احمد، حاج احمد، رضا، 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 احمد، احمد، رضا. ردها ان استطعت. الله. ايوه، ليش اخوي محمد؟ بالقلب ما خليك في دقة تاذيك، بالريح حتى يصير درب الهوى عليك. يقول لك قالوا تريد تروح وتودع بساع، كان غير اشيل القاع وانسكها بالقاع. جويعد، جويعد بباب الدار وانطر هوى الهاب، بلشن يحن ويجيب ريحة من الأحباب. اي والحسن احلف دوم ما بعد اجيكم، والحسن احلف دوم ما بعد اجيكم، اوصل الحرف النون وارجع عليكم. العشق مو عيب، العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمة. لا الله يزعل قلبك. العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمة، بس يحتاج واحد حوك يدز الحلقة بيده. العشق مو عيب يا ابن الناس، راح يبكوا عني. لا احمد، لا احمد. العشق مو عيب يا ابن الناس، وصلوا له، وصلوا له. العشق مو عيب يا ابن الناس، لا عم العشق نعمة، بس يحتاج واحد حوق يدز الحلقة بيده. الله.